قلنا مع الماتش ديال l'Angola، c'est un match اللي كنا بغينا نشوفوا des équipes types اللي نقدروا نلعبوا ضدهم في l'Afrique، و la Mauritanie c'est une équipe اللي كتكبر دابا 5 سنين ولا 6 سنين اللي متابعه في les Coupes d'Afrique، كيكونوا ديما في مستوى ديال هاد la compétition. وكنا بغينا هاد le style de match parce que c'est une équipe اللي qui défend très bien، اللي دازت الدور الثاني في la Coupe d'Afrique بحال حنا، et c'est une équipe اللي كتكبر وتقدر دير لنا المشاكل غدا باش حتى حنا نكبروا في المستوى ديالنا. Donc c'est une belle opposition تبع الماتش ديال l'Angola اللي ما كانش حتى هو ماتش سهل. بالحق ملي شفنا des bonnes choses dans la progression ديال الفرقه ديالنا ان شاء الله. Question. مساء الخير وليد، بعد المباراه شنو هما الاستنتاجات اللي الله يخليك، الاسم والميديا. محمد Monde Presse. بعد المباراه ديال انغولا، شنو هما الاستنتاجات اللي خديتي من هذه المباراه؟ وزائد انه ديك l'efficacité اللي كتكون في الهجوم باقي ناقصه المنتخب الوطني، رغم اللآلئ، كنقول الجواهر اللي كاينه عند المنتخب الوطني، surtout بن الصغير، ابراهيم. اشنو هو المشكل؟ فين كاين الاشكال؟ واش دوك les automatismes بين هاد اللاعبين مازال ما دازوش مزيان باش اننا نشوفوا ديك l'efficacité في الهجوم؟ شكرا. بحال اللي قلتي، هاد l'efficacité اللي كانت عندنا في la Coupe du Monde، parce que في la Coupe du Monde ما كانش عندنا autant d'occasions que مور la Coupe du Monde. بالحق كنا نقدروا نسجلوا pratiquement بوالو، une ou deux occasions كنا نقدروا نماركيو. Après la Coupe du Monde، يمكن face à des blocs bas، peut-être le manque de concentration ديالنا. بزاف les matchs ما عرفناش كيفاش نقتلوا الماتشات، كيفاش نماركيو plus que de buts que c'est possible. عندنا بزاف les situations طراتنا في la Coupe d'Afrique. قلت لكم c'est un travail اللي خصنا نزيدو نخدموا عليها. C'est un axe de travail aussi qui ne m'inquiète pas parce que اللي مهم لي ديما كنقولها هي de se créer les occasions. هذه اللي صعيبه في الكره، تكون عندك les situations، تكون عندك les occasions، et c'est ce qu'on a depuis un certain temps. Maintenant, l'efficacité, peut-être le choix de certains joueurs sur certains matchs. Après, بحال اللي قلتي، il y a des nouveaux joueurs aussi اللي خصهم يتعرفوا ال système في les clubs ديالهم، وفي المنتخب système اخر. تعرف تلعب مع واحد اللي ما كيلعب معاك العام كامل ماشي سهله، et ça c'est مع الوقت اللي غيجي. شفتوا ابراهيم، الياس، باش يتعلموا يلعبوا مع ايوب ولا مع حكيم ومع les milieux de terrain، خصهم encore des matchs. واخا هيدا، on va essayer encore d'autres joueurs، donc il va falloir du temps. بالحق في l'axe ديالي ديال الخدمه هو ديما ما كنشوفش في الماتش غير اللي جاي، كنشوف le futur اللي تابعنا، وهاد les joueurs خصهم يلعبوا بيناتهم. كان عندنا غير 3 ايام قبل الماتش ديال l'Angola. في 3 ايام sélectionneur ماشي ما كانش شي واحد اللي il a une baguette magique en 3 jours، يكذب عليكم اللي بغا. شفت par exemple الماتش ديال الالمان، ناجلسمان ملي جا مع الالمان في الاول، je crois qu'il a perdu je sais pas combien de matchs، وبدات دابا الفرقه ديالو كتقاد. C'est les habitudes، il faut des matchs. هادي il faut des matchs، وخصنا الزهر ما يتبليساوش في les rassemblements اللي جايين باش يبقاو يلعبوا بيناتهم وباش يتعلموا. Et après, bien sûr, il y a un travail devant le but اللي كنخدموا عليها و de concentration. بالحق ديما كنامن ملي on a des joueurs de qualité باش في le futur نكونوا plus efficaces ونقدروا هاد les situations نماركيوهم plus facilement ان شاء الله. عبد الرحيم خراز، Match Presse. مساء الخير لكم جميعا. مسيو وليد، طبعا كتامل بكفاءات.